ايه اللي هيحصل لو العرب اتحدوا؟ وليه العرب مش متحدين؟ طب وفي حال العرب اتحدوا شكلهم ووضعهم وقوتهم وتأثيرهم هيكون ازاي؟ لو حابب تعرف إجابة الأسئلة دي كمل الحلقة للآخر وخلينا نبدأ. بنسمع وبنت الحلم العربي من واحنا صغيرين ولحد ما وصلنا للحظة دي من عمرنا والحلم العربي ما اتحققش. فابويا وابوك ويمكن كمان جدي وجدك سمع وبنت الحلم العربي وكان نفسه يتحقق، ومن جدي وجدك وابويا وابوك منهم اللي توفاه الله ومنهم اللي عايش معانا واحنا معاهم نفسنا ان الوحدة العربية تتحقق. وفي البداية خليني اقول لك ان الغرب بيحطوا الخطة وممكن ان مدة تنفيذها تتخطى ال100 سنة، لدرجة ان اللي شارك في وضع الخطة ممكن ما يشوفش نتائجها في حياته. وهنا الجميل في الغرب ان عندهم فكرة ان اروي الزرع اللي زرعها ابويا عشان اكمل مشواره واحقق حلمه وهدفه اذا كان هيفيد الصالح العام. وهي دي النقطة اللي احنا كعرب مفتقدينها، فيا رب في يوم من الايام نوصل لنقطة اني اكمل اللي بدأوا اللي قبلي. حتى على مستوى الحكومات في كل الدول العربية، لانه لو كل وزارة او حكومة كملت الفكرة او المشروع اللي بدأته الوزارة او الحكومة اللي قبلها ما كانش ده هيبقى حالنا، وكنا هنبقى في مكان ووضع تاني خالص غير اللي احنا فيه حاليا. ودلوقتي تعالى نشوف تقرير موقع سبوتنيك الروسي عن ايه اللي هيحصل لو اتحد العرب. التقرير بدأ بسؤال مهم وهو كيف ستكون قوة العرب لو اتحد. والتقرير ده طبعا حط القوة والمكانة التقريبية اللي هيكون عليها العرب لو اتحدوا وتوحدوا في دولة واحدة. وقال التقرير ان القوة العسكرية للدولة العربية الموحدة الجديدة في وجود الجيش المصري والسعودي في مراكز متقدمة في تصنيف الجيوش حول العالم، ومعاهم باقي الدول العربية واللي بتمتلك ثروات اقتصادية كبيرة. فالجيش العربي اللي هيتشكل من كل الجيوش العربية هيكون عدد الجنود اللي فيه 4 مليون جندي، وده اللي هيشكل أكبر جيش مش بس في زمانه، ده هيكون أكبر جيش على مر التاريخ. والجيش ده هيمتلك أضخم ترسانة سلاح واللي هتكون فيها عدد الطيارات الحربية 9000 وطيارات الهليكوبتر 4000، 19000 دبابة، 51000 مدرعة حربية، و2600 قاذفة صواريخ، 16 غواصة، بالإضافة ل 900 سفينة حربية. ومساحة الدول العربية الموحدة هتكون 13 مليون كيلومتر مربع، وده اللي هيخليها تحتل المرتبة الثانية من حيث المساحة بعد روسيا. وهيكون لها سواحل على أهم البحار والمحيطات والمنافذ البحرية في العالم زي البحر الأبيض المتوسط والبحر الأحمر والمحيط الهندي والمحيط الأطلسي. وكمان هتتحكم الدولة العربية الموحدة في أهم المضايق الحيوية زي مضيق هرمز، مضيق باب المندب، قناة السويس، ومضيق جبل طارق. وعدد سكان الدولة العربية الموحدة هيكون 410 مليون نسمة، وده اللي هيخليها تحتل المرتبة الثالثة بعد الصين والهند. والدخل القومي للدولة العربية الموحدة هيكون أكثر من 6 تريليون دولار، وده اللي هيخليها تحتل المرتبة الثالثة بعد الولايات المتحدة والصين. ونسبة إنتاج النفط فيها هتكون 32% من الإنتاج العالمي للنفط. وفي مجال إنتاج الطاقة الكهربائية لو بس استغلينا 8% من الصحراء اللي في ليبيا في إنتاج الكهرباء من الطاقة الشمسية، فده هيولد 20 مليون جيجا وات من الكهرباء سنويا. ودي كمية تقدر إنها تغطي احتياجات الكرة الأرضية بأكملها لأنها طاقة متجددة. وفي مجال الزراعة المساحة اللي هتكون صالحة للزراعة في الدولة العربية الموحدة هتزيد عن 600 ألف كيلومتر مربع. فلو تم استغلال 84 ألف هكتار في السودان بس، فده هينتج 760 مليون طن من الحبوب، و370 مليون راس من البقر، و410 مليون راس من الماشية. ودلوقتي وبعيدا عن كل الارقام اللي جت في تقرير موقع سبوتنيك الروسي، الحقيقه هي ان لو العرب اتحدوا باي شكل من الاشكال وحشدوا قدراتهم وامكانياتهم في كل المجالات، فهنا هتكون الدوله العربيه الموحده من اكبر الدول العظمى في العالم. ومش بس العرب هيكونوا قادرين على انهم يحموا البلاد والدفاع عنها وعن مصالحها وردع اي عدو، كمان هتبقى قوه عظمى مؤثره في تقرير مصير وشؤون العالم كله. ومن اكبر ما يحزن ان الاتحاد العربي مش حلم مستحيل او من الاوهام، لأن العرب بيمتلكوا كل مقومات الاتحاد، زي إننا بننتمي لأمة عربية واحدة وبيننا لغة مشتركة واحدة مع اختلاف اللهجات الغير مؤثرة، وهوية عربية وبتجمعنا جامعة عربية، وانتماء قومي عربي بيجمع شعوبنا. وكل ده وضع فريد مش موجود في أي منطقة بالعالم. ورغم كل المقومات والإمكانيات دي، إلا أن كتاب وأساتذة غربيين عبروا عن استغرابهم الشديد عن أن العرب مش متوحدين وعاجزين عن استغلال مصادر قوتهم عشان يحققوا التكامل فيما بينهم. وطبعا الترجمة اللي بيجمع ما بين العرب من مقومات هو انهم يحققوا التكامل الاقتصادي مع بعض، وده الحد الادنى لاتحادهم. وده اللي بيطرح سؤال: ليه الاتحاد العربي يبدو كانه حلم بعيد المنال؟ وهنا اقدر اقول لك ببساطة احنا محتاجين اعادة الاعتبار للعروبة العربية والانتماء العربي والروابط القومية اللي بتربط دولنا وشعوبنا، وتقوية وتفعيل مؤسسات التوحيد العربي واللي هي موجودة بالفعل في اطار جامعة الدول العربية في المجالات العسكرية والاقتصادية والسياسية.
وأهم شيء هو توفير أو توفر الإرادة السياسية العربية عشان نقدر نحقق التكامل والتوحد. وبعد ما عرفنا إيه هيكون شكل العرب ووضعهم ومكانتهم لو اتحدوا، دلوقتي أقدر أقول لك إيه هي المعوقات والأسباب اللي مش مخلية العرب متحدين. الأسباب دي كتير، ومنها اختلاف النظم السياسية ما بين الجمهوري والملكي، ومين من الأنظمة دي هيتنازل للتاني عشان يكون هو النظام الدولة العربية الموحدة الجديدة. بالإضافة لاختلاف الانتماء السياسية للدول اللي بعضها انتماءها لأمريكا وبعضها انتماءها لروسيا والبعض الآخر انتماءه لإيران وبعضها ما بين ده وده. وكمان الاختلاف الشديد ما بين الشيعة والسنة، وده اللي بيمنع الدول اللي فيها شيعة إنها تتحد مع الدول اللي فيها سنة، والعكس بيمنع الدول اللي فيها سنة إنها تتحد مع الدول اللي فيها شيعة. وبالأخص إن في عداوة بين إيران وبعض الدول العربية. ضيف عليهم اختلاف المستوى الاقتصادي والمعيشي بين غنى فاحش وفقر شديد. وكمان المشاكل المزمنة بين الدول العربية زي مشاكل الحدود في المغرب سواء مع الجزائر أو موريتانيا. ضيف عليهم مشاكل الصومال واختلاف حماس وفتح في فلسطين، والمشاكل بين السعودية واليمن، والمشاكل بين سوريا ولبنان، وبين الكويت والعراق. والعرب حاليا بيتم تمثيلهم بشيخ كبير في السن في كل الأمراض المستعصية وبينتظر الموت. وكمان عنصرية العرب وتعصبهم ضد بعض سواء بين الشيعي والسني أو المسلم والمسيحي. ومن أكبر العقبات في طريق توحد أو توحيد الدول العربية هي وجود إسرائيل، واللي بتعمل بكل الوسائل في إشعال نار الفتنة بين الدول العربية. وللأسف العرب بيوقعوا في كل فخ تنسبه لهم إسرائيل. وكمان اعتماد العرب اعتماد كلي على الغرب في استيراد كل مستلزماتهم من الغرب. ومن أهم الأسباب اللي بتوقف عقبة في طريق إن العرب يتوحدوا ويتحدوا هي الأنا. وده راجع لأن كل رئيس دولة شايف إنه من الممكن إنه يكون هو القائد والزعيم. كمان وجود بعض الأراضي العربية تحت الاحتلال، ووجود بعض الدول تحت الحماية الأمريكية، وعدم وجود استثمارات عربية بين الدول العربية أو مشاريع كبرى بتربط بينهم اقتصاديا. وفي النهاية كل دي كانت أسباب كفيلة إنها ما تخليش العرب يتوحدوا ويتحدوا في دولة واحدة ما بينهم. وفي نهاية الموضوع أتمنى أكون وفقت في تقديم معلومة كاملة. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.